حال كل واحد فينا بعد ترند شيماء. يلا يا ولا قوم عشان تنزل تجيب اللي انا قلت لك عليه من تحت. شيماء ما تاكا شيماء شيماء شيماء. وانا كل ما اكلمك هتقول لي شيماء شيماء شيماء. قوم يا حم. انا اعمل ايه يعني يا ماما؟ هي اللي مش راضيه تطلع من دماغي. طب خلص قوم بلاش دقه. شيماء ما تاكا شيماء شيماء شيماء. يا دي شيماء اللي مش عارفه جت لنا منين دي؟ بنت انت قدام على المطبخ هشيل الحوض اللي عمال يلم لي مواعين ده. خلص شيماء بتخلصي مع ابو شكلك دي سبب. شيماء ما تاكا شيماء شو شيماء. حتى انت كمان يا حاج. هو اللي بيحصل ده؟ بس انا ما كنتش فاهم حاجة. انا كمان يا حاج. انا بقالي ساعة بقول لك اعملي لي كوبايه شاي كاني بشحتها منك يا حاج. ايه ده بس يا اخويا انت بتتعصب ليه؟ بص شيماء